للجميع. فيروس كورونا بقى هوسنا كلنا اليومين دي. ربنا يدينا ويديكم الصحة والعافية. ده كان دور ضباط الصحة اللي قاموا به بشكل كامل في تعقيم محطة السكة حديد وتعقيم القطر. نحن كمان محتاجين نساعدهم عشان نكفي البلد شر الوباء والكارثة الجاية علينا، وأهم حاجة عشان نحافظ على صحة الكبير قبل الصغير. وزي ما عارفين جوا القطر في كل الفئات، في كبار السن اللي هم معرضين بشكل أولي للمرض، وفي الأطفال، وفي أخوي وأخوك، وفي أختك، وفي خالتك، وفي عمتك. عشان نحافظ على صحتهم كلهم جوا القطر لازم نلبس الكمامة ونتفادى الرذاذ الجاي من العطس والقحة جوا القطر. صحة وعافية لكم كلكم.